بسم الله. يلا يا شباب، النهارده كام؟ 18. بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله. فيديو النهارده باذن الرحمن الجمعه 18/7/2025. احنا النهارده قلنا هنعمل العروض كلها عروض التلفزيون، يعني هيكون 32 بوصه ال 4K مثلا، بعد كده ال 30 ال 2K، بعدين 27، بعدين بقى ال 24. في موديلات كتيره جدا في ال 24. طيب على طول احنا المره دي دايما بنبدا باقل حاجه لاعلى حاجه. الفيديو دون بقى هخليها لك من اعلى حاجه ال 32 بوصه السامسونج ال 4K لغايه ال 24. هنبدا بدي بسم الله الرحمن الرحيم. سامسونج 24 بوصه ايه؟ سامسونج 32 بوصه 4K دي فريمليس بانل MVA. الموديل دون 10 بت عمق الوان. الشاشه دي اصدار حديث، فيها مخارج تايب سي، ديسبلاي HDMI، ولكن بانل VA. في عميل بيقول انا شغال عليها جرافيك. انا ما بقولش ان هي ما بتشتغلش خالص جرافيك، بقول الجرافيك بتاعها خفيف. يعني هو الراجل اللي عنده تقريبا شركه طباعه بيقول انا بشتغل عليها جرافيك. بيقول لي انت دايما بتقول ما تنفعش جرافيك، انا بشتغل جرافيك. لا، في شاشات IPS او في شغل لازم يكون البانل IPS، مش كل الشاشات هقدر اشتغل عليها كل الشغل، لذلك عملوا IPS. تمام؟ فانت هتشتغل عليها جرافيك، هتشتغل عليها جرافيك خفيف. هتشتغل بلاي ستيشن هي 60 هرتز. تمام؟ تلفزيون زي ما انا مشغل كده. هوريك بس الظهر بتاعها والمداخل بتاعتها. هي عموما 32 4K 10 بت عمق الوان، 2 تايب سي، ديسبلاي HDMI، عليها HDR10. الموديل ده عليه HDR 10. طبعا AM دي فري سينك بالنسبه للي هيلعب جيمنج، عليها AM دي فري سينك، لو بلو لايت، فري فليكر. فيها اوبشن ممتاز جدا. الموديل ده صناعه مكسيكي 2021. والشاشه لوحدها عموما من غير اي حاجه، هي الشاشه عامله كام؟ 6. الشاشه عامله 6 بحمل الحائط ولا بالقعده؟ لا، 6 من غير اي حاجه. 6 من غير اي حاجه لوحدها. ماشي، يعني لو مثلا بقعده وكابلات يعني 6 250 تقريبا. لا، كنا مصلحينها ب 6 ونص. لا، ما احنا كنا عاملين عرض بقى 6. قول 6 250 بالقعده متحركه والكابلات اللي هو باور و HDMI. تمام؟ يبقى اول عرض اهو هيكون معاها حامل حائط ب 6 ونص، بالريسيفر بحامل حائط، بكابل الباور، بكابل ال HDMI. صح كده؟ تمام. ده بقى اللي هو عرض التلفزيون. هتبقى الشاشه ب 6 ونص، 32 بوصه 4K 10 بت عمق الوان سامسونج. ودي فريمليس مش فريم. الفريم هو لسه هنيجي لل 30 بوصه، دي فريمليس. تمام؟ هقدر اوصلها برضو كمبيوتر، هقدر اوصلها كاميرات، هقدر اوصلها بلاي ستيشن، وبرضو لو حد معاه ماك هقدر اشغلها تايب سي مباشر على الماك، او لابتوب تايب سي عادي هيشغل لك اللابتوب شحن وداتا. دي عامله 6500 والضمان 4 شهور تيست استبدال وسنه على البورده. في حاجه تانية 32 بوصه اللي هي الكوري، اللي هي 144 هرتز. الشاشه الكوري اللي هي كانت ضد الكسر، اللي احنا كنا عارضينها شاشه ضد الكسر، بس دي موجوده عندي قطعتين. هتقدر برضو تشغلها كمبيوتر، هقدر اشغلها جرافيك لانها بانل IPS. هشغلها تلفزيون، هشغلها كمبيوتر، هشتغل جرافيك، هشتغل كاميرات. انا عندي قطعتين، اديني بوضح في الفيديو ده ان هم قطعتين مفيش غيرهم، ما عنديش منها كتير. واحده دي فرز خفيف. خلي الفيديو كله يا صاحبي على الشاشه اهي. دي فرز خفيف وما عليهاش طبقه حمايه اللي هي ضد الكسر. دي طبقه الحمايه مش جايه معاها. دي هتبقى عامله بالقعده بدون كابلات، عامله 5000 جنيه. وفي قطعه تاني موجود معاها طبقه الحمايه، هتبقى عامله 5500 بالقعده والكابلات، يعني اللي عليها طبقه حمايه 5500. دي 32 بوصه فول HD. البانل بتاعها LG IPS 144 هرتز، فيها ديسبلاي وفيها 2 HDMI اللي هي الشاشه الكوري. تمام كده؟ دي كده من غير الكابلات بقعده عامله 5. لو هو هيخش في عرض الريسيفر تبقى عامله 5500. الشاشه بالقعده بتاعتها بالريسيفر بالكابلات بحامل الحائط. لا، مش هينفع معاها حامل حائط. دي ما بتاخدش حامل حائط، مش تتعلق. دي قاعده. تمام كده؟ نشغل بقى يا صاحبي ال 30 ال 2K. شغلنا بقى السامسونج خليناها كمبيوتر، وهنا شغلنا الشاشه الزد 30i خليناها تلفزيون. دي ايه بقى؟ دي 30 بوصه 2K 2560 ريزوليشن
في 1600 مش 1440. ال 2K بيكون 2560 في 1440 او 1600 لما تكون الشاشه مربعه. دي ابعاد 16 على 10. الشاشه دي كويسه جدا في التلفزيون لانها مربعه زي ما انت شايف كده اهي، تفاصيل فيها واضحه جدا. ليه؟ اول حاجه الشاشه دي زي دي برضو 10 بت عمق الوان، دي 4K دي 2K، الاثنين 10 بت عمق الوان. عندي هنا اس ار جي بي 104%، ادوبي ار جي بي كام 98%، يعني 10 بت عمق الوان مع بانل اي اتش اي بي اس. عندي اس ار جي بي 104%، وعندي ادوبي ار جي بي 98%. زوايا الرؤيه الاثنين واحد، الاثنين زوايا الرؤيه هو الفي اي او الام في اي او الاس في اي والاي بي اس والاي اتش 3 اي بي اس، وكل المصطلحات دي كلها زوايا الرؤيه 178. يعني شغال بالفي اي من جميع الاتجاهات، هخلي الشاشه لفوق، هخلي الشاشه يمين شمال، هشوف زوايا رؤيه ممتازه جدا. زوايا الرؤيه 178 على 178. الحاجه الوحيده اللي زوايا الرؤيه بتكون تعبانه خصوصا في التلفزيون دي بتبقى بتاعت جيمنج فقط لا غير، البانل التي ان، عشان زوايا الرؤيه بتبقى 170 على 160، فيمين شمال بتلاقي الصوره كلها نيجاتيف. لكن عندي الاي بي اس والفي اي شغلها تلفزيون زي ما انت عايز. طب اشتغل عليها جرافيك؟ طبعا اشتغل عليها جرافيك، اشتغل عليها بلاي ستيشن، اشتغل عليها كاميرات، هشغلها زي ما انا عايز. دي الفرز الاول بتاعها كان ب 4500، موجود عندي فرز خفيف. في منها فرز اول قد ايه؟ اللي موجود فرز خفيف. فرز خفيف زي ما احنا عودنا الناس، لو فيها سكرتشايه فيها بصمه هنا في الازازه مش في الظهر، ده يبقى اسمه فرز خفيف. وبرده بنفس الضمان بتاعها اللي هو 4 شهور تيست استبدال وسنه على البورده. طيب هتبقى بكام بالريسيفر بحامل الحائط والكابلات؟ دي هتبقى 4500. 4500 بالريسيفر بحامل الحائط والكابلات. تاني اتش بي زد 30 اي دي 2K 10 بت عمق الوان، اي بي اس بانل طبعا ال جي، اس ار جي بي 104% وعليها ادوبي ار جي بي 98%. المداخل اتش دي ديسبلاي فيجا دي في اي، دي فيها الاربع مداخل كاملين. في العرض بتاع التلفزيون الشاشه بالريسيفر بحامل حائط بالكابلات هتبقى عامله 4500. بالمناسبه صحيح دول ما فيهمش سماعات، دول ما فيهمش سماعات وما عنديش ليهم سماعات، يعني برضه عشان ببقى موضح كل حرف بالتفصيل. هيجي العميل مثلا احنا ممكن نجيب سماعات من هنا من فوق او هو يشتري سماعه، دول هيبقى مش معاهم سماعات، ما معاهمش. لو في شاشه او موديل فيه سماعه انا هقول ان فيه سماعه. ده كده بالنسبه خلاص خلصنا من ال 32 وده ال 30. نيجي بقى نشوف حاجه 27 بوصه. نيجي بقى لحاجه 27 بوصه بس دي مش فول اتش دي، هنا بقى 2K. الموديل ده بفضل الرحمن موديل ممتاز جدا برضو في الايديت والجرافيك وزوايا الرؤيه 178. العرض بتاعها تلفزيون هيبقى عامل 4000 جنيه. طب هي ايه؟ دي 27 بوصه اي بي اس 2K، دي بقى 2560 في 1440. الزد 30 اي عشان هو قلنا هي بانل مربع ابعاد 16 على 10 بيكون 2560 في 1600. هنا بقى اي بي اس برضو بانل 2K 2560 في 1440 60 فريم وفيها كل المداخل. دي اسمها اتش بي زد 27 اي، الثانيه اسمها اتش بي زد 30 اي، يعني نفس التفاصيل نفس المواصفات، بس دي 30 بوصه وده حجم ال 27 بوصه. كام هتبقى الشاشه بحامل حائط بالريسيفر بالكابلات 4000 جنيه، يبقى معاك 6500. بعد كده قلنا 5، بعد كده 4500 4. نيجي بقى الحاجه 27، خليها زي ما احنا كده. نشغل حاجه 27 تاني بس فول اتش دي مش 2K. هتبقى دي فيها صوت، مش مهم الصوت دلوقتي، دي عامه فيها صوت، دي اول موديل هيتعرض معانا فيه صوت. 27 بوصه بقى فول اتش دي اللي هي الفيوسونيك. في عندي فيوسونيك وفي عندي فيليبس، في منها اكتر من براند عموما، يعني 27 بوصه فول اتش دي فيهم حاجات قليله اي بي اس وفي حاجات بانل بتاعها في اي. دي كل المداخل وفيها سماعات داخليه بس فول اتش دي 1920 في 1080. كل اللي عرضناه كان 4K 2K. هنا بقى بدايه معايا من اول الفول اتش دي 27 بوصه فول اتش دي، البانل في اي، كل المداخل سماعات داخليه. دي هتبقى عامله كام؟ الشاشه بحامل حائط بالكابلات بالريسيفر هتبقى عامله 3250. وبرده كل ده لسه معانا بنتكلم في الضمان اللي هو 4 شهور تتست في مكانك وسنه على البورده. 4 شهور تست استبدال وسنه على البورده. خليك مكمل الفيديو زي ما انت. نيجي بقى لحاجه بعد كده 24 بوصه، وهنبدا باول حاجه السامسونج. الموديل دون فيه 3 مداخل اتش دي
فيجا دي في اي. العرض بتاع ال 24 بوصه هشغل تلفزيون، هشغل كمبيوتر، هشغل بلاي ستيشن. دي فيها اتش دي مباشر اهي زي ما انا وصلت كده على طول خلاص. مش محتاج بقى كابل دي في اي اتش دي للي هيجي بعد كده هنا في الحاجات السيمنز الالماني. 24 بوصه سامسونج برضه دي فول اتش دي 1920 في 1080 60 فريم. المداخل اتش دي وفيجا ودي في اي. دي من غير القعده هيبقى معاها حامل الحائط اهي شاشه كده اهو، معاها حامل حائط بالريسيفر بالكابلات. دي هتبقى عامله 2000 جنيه. احنا نزلنا اهو بالتدريج من فوق لغايه 2000 جنيه. لسه في عندي حاجات تانية. هيبقى في عندي السيمنز الالماني في اكتر من موديل. ثواني يا صديقي، الجهاز اللي هنا نيجي بقى لل 24 بوصه. نوطي الصوت. ال 24 بوصه الفيليتسو سيمنز الياباني في عندي منها نسختين. النسخه اللي هي ابعادها 16 على 10 اللي هي داش 7، وعندي النسخه اللي هي ابعادها 16 على 9. دي البي 24 داش 8 تي برو، دي البي 24 دبليو داش 7 ليد. الاختلاف ما بين الاثنين ان دي بتبقى الشاشه مربعه زي ما كنا لسه قايلين على الشاشات اللي هي ال 30 وال 32. دي 16 على 9، دي 16 على 10. البانل ده بيكون مربع وبيكون ريزوليوشن 1920 في 2200، لذلك 16 على 10. دي 1920 في 1080 16 على 9. دي بتكون مستطيله شويه، انما الثانيه دي بتبقى مربعه. تمام. دي هتبقى الشاشه دي قلنا معلش كام يا شباب؟ قلنا دي لا دي 1700 بيع في البيع 1700. انا بتكلم على عرض التلفزيون. احنا قلنا هتبقى عامله 2100 و2200 صح كده؟ هتبقى اللي هي السبعه المربعه دي هتبقى ب 2200. الشاشه بحامل حائط بالريسيفر بالكابلات. هنا بقى شغاله ايه؟ شغاله دي في اي اتش دي ام اي. هيبقى معاها كابل دي في اي اتش دي. تعالى كده يا صديقي. انا مشغل دي في اي، هشغله على الريسيفر، هشغله على كاميرات، هشغله على بلاي ستيشن، هشغله على بي سي. باخد هنا دي في اي، الطرف الثاني هيبقى ايه؟ اتش دي ام اي. ودي هي فيها سماعات. بوصل كابل صوت واحد في واحد من الشاشه اهو، من الشاشه للريسيفر بس كده. تبقى الشاشه حامل حائط حامل حائط والشاشه والريسيفر وكابل صوت واحد في واحد وكابل دي في اي اتش دي ام اي معاها كابل باور. ده تبقى عامله 2200 اللي هي البي 24 دبليو داش 7 ليد. انما الثمانيه اللي هي المستطيله دي بتبقى 2100 2200 2100 اللي هو عرض كامل بالريسيفر. طيب الاختلاف بينهم برضو في الاس ار جي بي لا مفيش اختلاف. الاثنين اس ار جي بي حاجه واحده، هقدر اشتغل عليها اديت وجرافيك ممتازه جدا. ودي اللي احنا كل فيديوهات بيها بنعملها بنقول اقوى شاشه في مصر. حرفيا الموديل السبعه دون حرفيا هو فعلا اقوى شاشه في مصر. بعديها على طول الشاشات الان اي سي يبقى 2200 2100. ال 24 بقى الضمان بيكون عليه 3 شهور تيست استبدال وسنه على البورده. طيب عشان اوضح برضو موضوع ال 24، احنا ال 24 عرضنا السامسونج، بعد كده عرضنا الفيليتسو سيمنز، انما بقى عندي قطعتين مثلا ان اي سي، عندي قطعتين سامسونج، عندي اي او سي. في موديلات كتير يعني ال 24 بوصه في كميه مش قليل، ولكن في ما شاء الله اي او سي على اتش بي على ان اي سي. طيب في حاجه برضو تانية للتوضيح، الشاشات الاي بي اس اللي فيها اتش دي ام اي وديسبلاي وفيجا ودي في اي دي لوحدها ب 1850 الفرز الاول. يعني مش كله في العرض، يعني مش كل الشاشات. يعني مثلا دي فيها اتش دي ام اي فدي مش معاك في عرض ال 2200 صح كده؟ عشان برضو دي انا بوضح عشان ما حدش يقول لك ابو مريم قال كله في العرض 2100 ولا 2200. الشاشه لوحديها زي كده الان اي سي دي الشاشه لوحدها عامله 1850 بالقعده من غير كابلات الموديل ده. دي بقى هيبقى عرضهم ايه في التلفزيون. يعني لو انا هاخد الشاشه دي لوحدها الفرز الاول عامله 1850 اللي هي الان اي سي الاي بي اس اللي هي برضو الياباني. دي فيها سماعات وفيها كود المداخل بالقعده بدون كابلات ب 1850. طيب لما يكون بقى هاخدها بحامل حائط، احسبها معايا مدير، لما يكون معايا حامل حائط ومعايا ريسيفر ومعايا كابلات اتش دي ام اي وباور تبقى بكام؟ 2500. تبقى 2500 وممكن تنزل عن كده 100
ممكن تنزل كمان عن كده 100، يعني حوالي 2400 مثلا. تمام؟ دي اللي انا بتكلم في الان اي سي، الفرز الاول الحامل الحائط بالريسيفر بالكابلات. تمام؟ لكن هي لوحدها بالقعده بدون كابلات، هي لوحدها بالقعده بدون كابلات عامله 1850. وعندي منها برضو موديلات ثانيه اللي بيكون فيها اتش دي ام اي 24 بوصه، اي براند 24 بوصه اي بي اس فيها كل المداخل اتش دي ام اي لوحدها بالقعده بدون كابلات 1850. في عرض التلفزيون احنا بقى هنظبطها، هنشيل القعده ونحط حامل حائط ونحط الريسيفر والكابلات وهكذا. زي ما الباشمهندس قال، ممكن مثلا في حاجات تبقى معاك من 2500 لغايه 2400 2300 وهكذا. يبقى دي هي بالاخص عامله 2200 بالريسيفر بالكابلات بالحامل، ودي عامله 2100. اي استفسار بقى الموديلات، احنا بفضل الرحمن عندنا كتير 27 و30 و32 4K. اكتر كميه موجوده عندي 27 ال2K الاي بي اس الفريمليس للايديت والجرافيك، ودول عاملين بيهم ليست كامل. ابعت لنا رساله على الواتس او كلمني على الرقم الارضي اللي هو فرع روكسي اللي هو 022 4544 147. محتاج تستفسر عن اي موديل ممكن الكومنتات نتاخر في الرد شويه، ولكن خليك في الرقم الارضي. احنا شغالين من الساعه 1 الظهر لغايه الساعه 11 بالليل. اسرع واسهل طريقه التواصل معانا اما الواتساب من الظهر معاك لغايه الساعه 11 بالليل، اما الرقم الارضي. تاني الرقم الارضي 022 4544 147. وطبعا العنوان بسيب لكم العنوان في اول كومنت، ونشوفكم باذن الرحمن في عروض جديده. سلام عليكم.